السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي في كل مكان، أهلا بكم في هذا الفيديو الجديد في إطار سلسلة فيديوهاتنا المواكبة لأشغال الملاعب المغربية المحتضنة لكأس إفريقيا. سنقوم في هذا الفيديو بالتعرف على آخر مستجدات أشغال ملعب مولاي عبد الله الجديد، ملعب طنجة الكبير، ملعب مولاي الحسن، الملعب الأولمبي بالرباط، وملعب محمد الخامس وفاس. قبل البداية، لا تنسى أن تشاركنا رأيك عبر التعليقات، سواء كانت إيجابية أو سلبية، أو حتى رأيك العام حول الحلقة. نحن نقترب من 1000 مشترك، وإذا لم تكن مشتركا بعد، اضغط على زر الاشتراك أسفل الفيديو. نبدأ من ملعب طنجة الكبير، حيث يجري حاليا تسريع أشغال تهيئة المحيط الخارجي للملعب، كما تستمر أشغال تركيب حلقة الشد الخارجية للسقف والاستعداد لتركيب حلقة الشد الداخلية التي سيتم تثبيتها على الهيكل المعدني الدائري الموضوع فوق المدرجات. سيتم استكمال تثبيت الكابلات الفولاذية في حلقة الشد الخارجية، ثم تثبيتها في الحلقة الداخلية ورفعها إلى مكانها فوق أرضية الميدان. وفي النهاية سيتم تغطية هذه الكابلات والهيكل بالقماش المشمع وتركيب أنظمة الإضاءة والصوت. كما تستمر أشغال تركيب الهيكل الحامل للشاشات العملاقة في الواجهة الخارجية، أما أشغال تركيب غلاف الواجهة الخارجية فلا تزال متوقفة بعد تجارب الإضاءة الأخيرة. هذا وتبقى الجماهير المغربية متحمسة لرؤية النسخة الجديدة من ملعب طنجة الكبير، الذي يرتقب أن يشكل إضافة نوعية للمشهد الرياضي في المملكة. وفي ملعب الأمير مولاي عبد الله بالرباط، ومن خلال المقاطع الجديدة المنتشرة على وسائل التواصل الاجتماعي من داخل الملعب، يظهر لنا جليا حجم الأشغال المنجزة والتطور الحاصل فيما يخص تركيب هيكل السقف، إذ تقترب هذه العملية من نهايتها تمهيدا للبدء في تركيب غطاء السقف. في هذه الأثناء يتم التركيز على أشغال التصفيف داخل الملعب واستكمال بناء الهيكل الخارجي، وهي الأشغال الأكثر أهمية المتبقية قبل تركيب أنظمة الإضاءة والصوت وكاميرات المراقبة، التي سيصل عددها حسب بعض التقارير إلى 900 كاميرا من أعلى طراز ومزودة بتقنيات متطورة. كما سيتم تهيئة أرضية الميدان وتعشيبها، وهي أشغال لا تستغرق وقتا طويلا كما تابعنا في ملعب محمد الخامس. هذا وينتظر الجمهور الرياضي بفارغ الصبر انتهاء الأشغال واكتشاف هذا الصرح الرياضي المتميز الذي سيمثل إضافة قوية للمشهد الكروي بالمغرب. أما في الملعب الأولمبي بالمجمع الرياضي مولاي عبد الله، فقد انطلقت عملية تركيب سقف الملعب قبل أيام مباشرة بعد اكتمال بناء المدرجات. تسير الأشغال فيه عموما بوتيرة سريعة وضمن الجدول الزمني المحدد، ومن المتوقع أن يكون جاهزا قبل 7 أشهر من موعد كأس الأمم الإفريقية، وفقا لما صرح به رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم فوزي لقجع. وفي حي النهضة بلغت الأشغال سرعتها القصوى في ملعب مولاي الحسن، وحسب آخر الصور القادمة من الملعب بدأت معالمه ومدرجاته في الظهور. سيتسع هذا الملعب ل22 ألف متفرج، وسيكون مغطى بالكامل، كما سيكون مجهزا بأحدث التجهيزات والتقنيات. أما في ملعب محمد الخامس بالدار البيضاء الذي سيتم افتتاحه نهاية هذا الشهر، فقد انتهت الأشغال داخله، حيث تم تركيب الحلبة المطاطية ذات اللون الأزرق، والتي لاقت استحسانا كبيرا من الجمهور الرياضي. أما خارج الملعب فلا تزال الأشغال مستمرة لتهيئة محيطه الخارجي.